اهلا وسهلا فيكم بالفن الاماراتي فرع دبي، ورجعنا لكم بتغطيه جديدة لقسم ال make up بالفن الاماراتي، ورح نبلش لكم بالعرض القوي المتوفر عندنا اللي هو شامبو OGX الاصلي، موجود ب 29 درهم بس، والمتوفر من الشامبو اللي هو coconut milk، موجود كمان ال charcoal detox، وموجود كمان ال keratin oil، وموجود الكاكاو وال orchid oil. وبسبب الطلب الكبير على Cetaphil، ولانه نحن بنوفر لزبايننا كل شيء original، توفر حاليا عندنا قبل العيد Cetaphil. موجود عندنا ال body lotion الحجم الكبير ب 69 درهم، موجود عندنا الحجم الصغير ب 45 درهم، بالاضافة لهذا الكريم اللي هو بيجي moisturizer، وطبعا متوفر عندنا ال moisturizer اللي هو بيجي للاكزيما ب 55 درهم، ال gel cream moisturizer ب 45 درهم، وفي عندنا الحجم الكبير منه اللي هو body lotion ب 55 درهم، كمان في عندنا ال moisturizer الكريم اللي هو للاكزيما. بنتميز بقسم ال make up بالفن الاماراتي انه بنوفر لكم براندات كثير حلوة، بالاضافة انه original متوفر عندنا كل شيء فيها. موجود عندنا ال lipstick بكل الوانه، اي لون انت بتختاري بيكون موجود عندنا ب 20 درهم بس، بالاضافة انه عندنا الوان ال foundation كلياتها اللي بتيجي full coverage وب 30 درهم بس، هاي من ماركة فاتين. اما من ماركة نوت متوفر عندنا ال lipstick اللي هو بيجي matte ب 32 درهم بس. اما بالنسبة لماركه كاركتر، تعالوا شوفوا شو وفرنا لكم. وفرنا لكم concealer بكل الوانه، بالاضافة انه وفرنا لكم ال lipstick اللي بيجي matte و waterproof. طبعا ومنشان ما ننسى ارواج كيكو، توفرت عندنا هلا 5 الوان، سعر القطعة 35 درهم. طبعا نحن دائما بنوفر لزبايننا كل شيء original، وما بدنا ننسى انه نخبركم العرض قائم على foundation برجوا اللي هو ب 39 درهم. هذا ال foundation موجود فيه 30 SPF، بالاضافة انه فيه vitamin C و B 5 و E. عيدكم مبارك وننتظركم بالفن الاماراتي فرع دبي.